Chers économistes, salam alaikum, marhaba bikoum في la 300 économique et plus précisément une nouvelle épisode en économie monétaire et financière semestre 4 pour la faculté de sciences juridiques, économiques et sociales. Comme j'ai déjà mentionné au niveau de la première chapitre, قلت باللي بنهضر على ليكونومي مونيتير اون جينيرال، يعني غادي ناخذ واحد الكور اللي غادي يعاونني باش نعطيكم لي برينسيپ شوز ولا لي برينسيپو شوز او نيفو ديال هاد لا ماتير هادي. والحمد لله لقيت واحد الكور اللي زوين او نيفو ديال لا فاك ديال الجروب 1، دونك لا انغلوب توت لي شوز اسونسيال او نيفو ديال هاد لا ماتير هادي. غادي نحاول ان شاء الله انني نمشي معكم سكي كونسيرن البوليكوب اي اون ميم طون غادي نحاول نشرح اشنو كاين اي نعطي دي زيكزامبل اللي كانوا يعاونوكم اكثر او نيفو ديال هاد لا ماتير. الهدف ديالي باين هو انني نشرح لكم لا ماتير اشنو هو لو برينسيپ اون جينيرال، يعني داك الضبابه اللي كاينه او نيفو ديال هاد لا ماتير نحيدها ولا بليبار فيكم يولي فاهم داكوا سير هاد لا ماتير. بروميير دي شوز ديجا درنا في البروميير ايبيزود باللي قلنا باللي ليكونومي مونيتير ديال اس 4 كيكون كيحكي لي على ليستوار ديال لا موني، سي اون هيستوار اون جينيرال دو لا موني et en général كيعطيني غير ce qu'on appelle واحد l'initiation على la partie الثانيه اللي هي au niveau ديال اس 4 ce qui concerne le marché financier et le marché monétaire. صافي دونك انا ما غاديش نشرح شنو هو المارشي مونيتير شنو هو المارشي فينانسيير لانه بار لا سويت غادي نجيو غنشرحهم من بعد، ولكن اللي غادي نقول لكم وتبقاو عاقلين عليه عافاكم سي كو ملي كنقول لو مارشي مونيتير ديما كنلصق حداه سبيسياليست اس على فا، يعني هذا المارشي مونيتير فيه غير الناس اللي capable au spécial au niveau du domaine. Marché financier, c'est un marché de deuxième rang. Ça marche. كيفاش marché de deuxième rang بحال اللي كنقولوا مثلا البال عندنا. دونك حنا في البال واش كنبيعوا ما كنبيعوش الحوايج جداد، ولكن كنبيعوا الحوايج اللي هما ديجا مستعملين. دونك من بعد غادي نحاولوا اننا نشرحوا هاد البرينسيپ. C'est clair? Super. Donc en ce qui concerne هاد la matière هادي elle concerne ce qu'on appelle ou la matière en général elle concerne le problème de financement. مزيان دونك اي شركه في الاول ديالها باش كتبغي تبدا، دونك اول حاجه كتقلب عليها هو كيفاش تفينونسي لي زوبيراسيون ديالها تيل كو لي زوبيراسيون دانفستيسمون. سا فو دير كوا اول حاجه كيقلب عليها واحد لا بيرسون هي راس المال اللي بغى يخدم به لي زوبيراسيون ديالو. صا مارش دونك باش انا نفينونسي عندي بزاف ديال الحوايج ولا عندي بزاف ديال الاختيارات من بعد راه غادي نشوفوهم. صا مارش لو بروبليم دو فينونسمون كيف ما تيقول لك دو ليكونومي اي سي ديفيرون سوليوشن، يعني كاينه اشكاليه كتطرح او نيفو ديال الاقتصاد الوطني وهي الفينونسمون. انايا كيفاش غادي نمول واحد البروجي ديالي. صا مارش ومن خلال هاد الماتير هادي حنا غادي نعرفوا اي فين كاين المشكل ديال الفينونسمون بالضبط، وشنو هما الحلول اللي يمكن لاي شركه ولا لاي دوله انها تمشي فيهم باش تحل هذا المشكل ديال الفينونسمون. صا مارش اش كيقول لي لو بروبليم دو فينونسمون نو renvoie à l'étude du système de financement de l'économie, c'est-à-dire de demander comment les différents agents économiques procurent l'argent dont ils ont besoin pour financer leur activité économique. صا مارش اشنو بيقول لي هو يعني بصريح العباره انه سيستم فينانسي ديالنا هو اللي كيخلينا نعرفوا فين كاين الاشكال ولا اين يكون الاشكال هي ديال الفينانسمون ديال لي زاجون ايكونوميك. ماشي يعني اشنو هما البلايص اللي يخليو الناس يمشيو يقلبوا على الفلوس باش يفينونسيو هاد لي بروجي ديالهم. صا مارش ولا لي زاكتيفيتي ايكونوميك ديالهم. صا مارش pour cela هو au niveau ديال هاد الكور طرح ليا quelques questions. Ça marche قال لك pour en général باش نريزودري هاد البروبليم هذا répondre aux questions suivantes. Comment se fait le financement de l'économie? Quels problèmes pose-t-il? Quelles sont les solutions possibles? يعني انايا au niveau ديال هاد الكور هذا السؤال الجوهري اللي كيتطرح عليا هو كيفاش كيتفينونسي الاقتصاد اون جينيرال. يعني ملي كنهضر على الاقتصاد غادي نهضر على السيركوي ايكونوميك، وملي كنهضر على السيركوي ايكونوميك غنهضر على لي 5 بارتيسيبون لي 5 اجون ايكونوميك او نيفو ديال السيركوي ايكونوميك تيل كو ليتا لي ميناج لونتربريز لي انستيتيوشن اكسيتيرا اكسيتيرا. يعني هادو كاملين غادي نشوف كيفاش هما كيفينونسيو لي زوبيراسيون ديالهم وكل واحد كيفاش كتبوزا عنده هذاك لو بروبليم وشنو هما لي سوليوشن اللي كل واحد من هادو اللي في السيركوي ايكونوميك كيحل هاد الاشكاليه ديالته. دونك انايا باش نعرف الاشكاليه عند كل واحد فيهم
اش خصني ندير؟ خصني اول حاجه نكون كنميتريزي لو سيركوي ايكونوميك. يعني اول حاجه وابار انني نعرف شكون هما الناس اللي كاينين في السيركوي ايكونومي، خصني نكون كنميتريزي لي غولاسيون اللي كيجمعوا الناس اللي او نيفو دو سيركوي ايكونومي. يعني شنو الغولاسيون مثلا اللي كتجمع اونتربريز بميناج، اونتربريز بليطا اكسيتيرا اكسيتيرا، باش كوم سا ناناليزي لي زوبيراسيون اللي غادي يكونوا بيناتهم ونعرف اشنا هما لي بوزوان اي لي كاباسيتي دو شاكون دونتر او. Ça marche? Je passe. Donc, كيف ما قلت لكم أول حاجة pour tenter de répondre à ces questions, nous allons analyser les différents circuits de financement d'une économie. Ça marche? يعني غادي نشوفوا كيفاش كتفينونسا السيركوي ايكونومي اون جينيرال. يعني مثلا ليتا اون طون كاجون كيفاش كتفينونسي لي زوبيراسيون ديالها، لي انستيتيوشن فينانسيير اوسي، لي ميناج، لي ار ام او. Ça marche, les résidents marocains à l'étranger. يعني كاع الناس اللي كينتميو لواحد السيركوي ايكونوميك، لواحد الحلقه اقتصاديه، نشوف كل واحد كيفاش كيفينونسي لي زوبيراسيون ديالو. Ça marche. En fonction de la modalité de financement dominante dans une économie, nous allons distinguer deux types d'économies en matière de financement: économie d'endettement et économie de marché financier. كيفاش l'économie d'endettement et économie de marché financier. اللي بغيتكم انا تعرفوها دابا هو كاين واحد الفينونسمون اللي هو ديريكت وفينونسمون اللي هو انديريكت. صا مارش. في الفينونسمون ديريكت كنهضروا على واحد جوج ديال الناس تيعرفوا بعضياتهم، يعني جوج تلاقاو قال لي انا محتاج الفلوس، قال لي انا غادي نعطيك الفلوس. صا مارش. من بعد راه غادي نشرحوا هادشي باغ ديتاي. في ليكونومي دو مارشي ولا انديريكت، ليكونومي انديريكت هو جوج ديال الناس ما كيعرفوش بعضياتهم، ما كتلاقاوش بيناتهم، ولكن جمعات بيناتهم واحد الحاجه اللي هو ايون كاباسيتي و ايون بوزوا. صا مارش. واللي كيجمع بيناتهم كنسميوه بحال واحد السمسار اللي كيجمع العلاقه اللي بينات هذوك جوج ديال لي بيرسون. صا مارش. Et enfin, analyser les nouvelles tendances du système de financement. Ça veut dire quoi les nouvelles tendances؟ يعني غادي نحاولوا اننا نشوفوا شنو هما الحوايج الجداد من غير ليكونومي دونديتمون او ليكونومي دي مارشي فينانسي. صا مارش. دونك اول حاجه غادي نبداو بها هي سكون ابل l'analyse des différents circuits de financement d'une économie. Donc غادي نهضروا على لي سيركوي دو فينانسمون. صا مارش. يعني العلاقات ولا الحلقات التمويليه اللي كاينين او نيفو ديال ليكونومي اون جينيرال. قال لي le système financier vise à mettre en relation les capacités et le besoin de financement des agents économiques. يعني غادي نحاول انني نربط علاقه ما بين اللي قادر واللي ما قادرش، يعني بحال هكا نقول معاونه ولا المساعده. بيان سور ماشي مساعده لله، ولكن كنحاولوا ان الناس اللي عندهم واحد ليكسيدون يعاونوا الناس اللي عندهم ان بوزوان. يعني انايا اون طون كو بتي اونتربرونور يلاه بادي في الدومين، يلاه بغيت نقول بسم الله، بغيت نشري برودوي، بغيت نشري دي ماشين، بغيت نكري كذا كذا كذا. غادي نمشي نطلب المعاونه منين؟ من عند واحد السيد اللي ديجا عنده باش يعطيني. انا نعطيكم مثال. مثلا الا انت مثلا بغيتي دير واحد البروجي ديالك ان شاء الله، دونك اول واحد غتفكر فيه انه يفينانسو ليك البروجي شكون هو الوالد ديالك. صا مارش. ولا شي واحد اللي قريب لكم مسك عليه الله. واضحين؟ يعني كتحاول هذاك البيرسون مادام هو عنده فلوس ان اكسيدون اللي ما تيدير به والو، ولا كيدير به ولا يقدر يعاونك بواحد ليكسيدون داكشي اللي عنده، بيان سور كتمشي كتقسطو كتقول ليه عافاك انا راه بغيت ندير البروجي الفلاني وكذا وكذا ومحتاج مساعده فينونسمون كذا. وبيان سور هنايا راه الريبونس اما غتكون فافورابل، يعني غادي يقول لك وي مرحبا وهاك وكذا، ويمكن تكون ديفافورابل. سا مارش. دونك في لو كالي كتكون فافورابل بيان سور راه غادي تشد من عنده، غادي يقول لك اول حاجه هاد الفلوس اللي خديتي من عندي راه خصك تردهم ليا بالربح، يعني ماشي نجيو تقول لي راه طبيت في راس المال وحتى في الربح. ولا الا رجعت ديفافورابل كتمشي تقلب على واحد السورس اخرى. داكشي علاش قلنا لي ديفيرونس سوليوشن او نيفو ديال الفينونسمون دو لونتربريز ولا الفينونسمون دو ليكونومي. Ça marche. Elle est composée des banques, des institutions de crédit et des marchés de capitaux. Ça marche. Donc هنا يعطيني شكون هما الناس اللي غادي يفينونسيو ليا واحد البروجي ديالي ولا واحد الايدي بروجي. قال لي اما ناس بحالهم دي زاجون ايكونوميك، ولا دي بنك يعني بنكه، يعني نمشي لاي بنك نقدر ناخذ قرض من عند البنكه. لي انستيتيوشن دو كريدي يعني مؤسسات الماليه ولا مؤسسات التمويليه. Ça marche. ولي مارشي دو كابيتو يعني اسواق رؤوس الاموال. Ça marche. واسواق رؤوس الاموال هما اون جينيرال هما البورصه. واضحين؟ Le circuit de financement désigne la manière dont les capacités de financement de certains agents sont drainées vers les agents ayant des besoins de financement. Ça veut dire quoi drainer؟ يعني بحال بغيت نقول destiné ولا divisé. Ça marche. يعني اش؟
لو سيركوي دو فينانسمون هنايا ولا الحلقه التمويليه كتجمع ليا علاقات ما بين جوج ديال الناس طرفين مهمين او نيفو ديال السيركوي ايكونوميك. يعني هذا السيركوي ايكونوميك يقدر يكون كورت ويقدر يكون لونغ. كيفاش؟ اول حاجه خصنا نعرفوا باللي ضروري ملي كاينين جوج او نيفو ديال السيركوي، واحد محتاج وواحد مسك عليه الله. ايون كاباسيتي و لي ايون بوزوان، ولا لي كاباسيتي دو فينانسمون اي لي بوزوان دو فينانسمون. صا مارش مزيان. دونك هادو ضروريين باش انا نسمي باللي كاينه واحد السيركوي ولا واحد الحلقه ديال الفينانسمون ولا باش تتم عمليه تمويل سلسه. صا مارش سكي كونسيرن ما بيناتهم هنا يا اما يكون واحد الريلاسيون اللي هي كورت، يعني لايون كاباسيتي مع لايون بوزوان ديريكتومون، بحال لو كان قلت لك مثلا اتصل بالوالد تاعك باش يفينونسي لك البروجي ديالك ديريكتومون، ولا تتكون شويه طويله، يعني مثلا تعيط لواحد ولد عمتك باش توصل لك عند واحد السيد صاحبه هو اللي يقدر يفينونسي لك مثلا هذاك البروجي. دونك هذاك ولد عمتك تسمى بحال فاعل خير ولا سمسار بيناتكم. فاهمين؟ C'est-à-dire mettre en relation l'épargne et l'investissement. C'est pour ça que je vous dis que au niveau de l'économie monétaire, vous allez prendre l'introduction à l'économie ou de l'histoire de l'économie monétaire. Ça veut dire quoi l'épargne et l'investissement? Au niveau de macroéconomie, on a la fonction de consommation. On a un consommateur, la fonction de consommation normale de tout, il y a C0 plus CYT. Ça veut dire quoi? Ces euros, il y a la consommation autonome. Ça marche? Il y a la consommation qui sans revenu. CYT, il y a une fraction du revenu disponible du personne. Ce qui concerne des petites C, il y a la proportion marginale à consommer. Ce qui concerne YT, ou le revenu disponible, ou le revenu net, le revenu brut, الاقتطاعات ça marche الشهريه سي ان اس اس الميتوال اكسيتيرا، وكنزيدوا عليه quelque chose بحال مثلا لي زور سوبليمونتير ولا شي حوايج زادهم هذاك الانسان خدمهم كنزيدوهم ليه في الصالير ديالو كتسمى الريفوني ديسپونيبل. ça marche. دونك كيف ما قلت لكم هذيك كونسوماسيون اوتونوم بلس لا فراكسيون، يعني كناخذوا حنايا اون فراكسيون من الريفوني ديسپونيبل، يعني ما كناخذوش لا توتاليتي كامله، يعني ديك السي ولا بتيت سي محصوره ما بين 0 و 1. Ça marche. À ne jamais dépasser 1 لأن ملي كتديباسي 1 كتولي فونديتمون. Ça marche. دونك مادام كتكون محصوره بين 0 و 1 يعني غالبا غتكون صغر من 1. الا كانت صغر من 1 دونك لا ديفيرونس اللي كاينه ما بين داك 1 وداك الشيء اللي كاين في ديك بتيت سي كيتسمى بروبورسيون مارجينال ا ايبارنيي. بروبورسيون مارجينال ا ايبارنيي يعني الفلوس اللي ما كونسوماج كتانفيستا ما كتحطش او نيفو ديال لا كونسوماسيون، ولكن كتمشي لفين لانفيستيسمون. ولكن خصنا نردوا البال ليبارن فيه انواع. كيفاش؟ حنا غادي نشوفوه دابا او نيفو ديال لا بارتي اللي جايه من الكور. كيف ما قلت لكم ليبارن كوريسبون على لا بارتي دو ريفوني كي ني با كونسومي. صا مارش مزيان. نحاول ان شاء الله هنايا نشرح لكم لا عند لي كلاسيك اش كيعني ولا عند لي نيو كلاسيك ولا عند لي كينيزيا. Du niveau du taux d'intérêt. عارفين حنا التو دانتيغي هو واحد لوطو اللي كتحللو لا بنك بيه كتبيع القروض ديالها. صافي. Pour les néoclassiques, l'épargne est une fonction croissante du taux d'intérêt, qui est le prix du renoncement à la consommation. Ça veut dire quoi? ملي le taux d'intérêt كيطلع ça marche. ملي le taux d'intérêt كيطلع الناس اشنو كدير؟ كتحاول انها تحط فلوسها في لا بنك. علاش؟ حين البنكه كتستعين بالفلوس اللي انت كتحط عندها باش تمنح منها قروض للناس الاخرين. وبيان سور باش ما حطيتي فلوس عند البنكه ولكن ا كونديسيون ان هذيك الفلوس تكون ا تيرم ماشي افي. صا مارش. يعني ملي كتحط واحد لا سوم ديال الفلوس عند هذيك البنكه هي كتستثمرهم في هذاك الدومين ديالها اي باغ لا سويت كترد لك الريمونيراسيون ديالك par quoi? Par le biais ديال انها كتبيع بان طو دانتيغي لا ديفيرونس كتهز فلوسها وداكشي اللي بقى كتعطيه ليك نتايا كوم ريمونيراسيون سور لو كونت ا تيرم. Ça marche. Plus le taux d'intérêt réel est élevé, plus les agents économiques sont incités à épargner afin d'augmenter leurs revenus. Ça marche. يعني راه غادي باش ما يطلع الطو باش ما غادي يطلع حتى الريمونيراسيون ديالتي انا مع لا بنك، يعني الا طلعت لا بنك فلوسها راه غنطلع حتى انا فلوسي. Ça marche. D'un deuxième niveau de revenu, pour Keynes, l'épargne est une fonction croissante du revenu. Ça veut dire quoi? يعني الانسان باش ما طلع من الريفوني ديالو باش ما كيطلع مناش من ليبارن، ما كيطلعش من الكونسوماسيون. يعني لا كونسوماسيون كتطلع موان كو بروبورسيونيل كو لو ريفوني.
يعني ماشي بحال الريفوني. ولكن ليبارن كي تزاد ça veut dire quoi la consommation تقدر مثلا تطلع حتى تقريبا 80% من الريفوني ماكسيموم، دوك 20% كتبقى فاريابل سولون شاك بيرسون. فاهمين؟ يعني انه ليبارن الناس ديما كتيباني بلوس كو كونسوم. علاش؟ لانه كتقول مثلا انا خصني نخبي هاد الفلوس باش نسافر، باش ندير واحد البروجي، باش نخبي لدوير الزمان، عندي وليدات بغيت نكبرهم اكسيتيرا، بغيت نقريهم في البريفي اكسيتيرا. فاهمين؟ اون افي en s'enrichissant les ménages augmentent leur consommation moins rapidement que le revenu. Ça marche? Moins rapidement que le revenu. La propension marginale à épargner augmente. Le taux d'intérêt ne joue que sur le choix entre la monnaie et les titres financiers. Ça marche? Donc en général, le taux d'intérêt mais qu'il a un rôle important au niveau de l'épargne ou de l'intérêt des épargnants, il a justement au niveau du marché financier. Ça marche? Les ménages ont une préférence pour la liquidité, pour les motifs de transaction, تعاملات، البريكوسيون يعني انهم كيخافوا انه توقع لهم شي حاجه ولا ما يلقاش فلوس باش يقضيو الغرض، اي دو سبيكولاسيون سا مارش يعني الفلوس خصها تمشي وتجي، فلوس تجيب فلوس. لو طو دانتيري دو اتر تري إليفي بور كيل بريفير لي بلاسمون، يعني الا بغيتي واحد كينيزيان انك تاتيري انه يحط فلوسو كوم ايبارن شي لا بانك، خصك تطلع لو ماكسيموم بوسيبل من طو دانتيري. ولكن هادشي كيخلق مشاكل من جهه اخرى حنا غنشوفوها من بعد ان شاء الله. Du niveau des prix pour Pigou, lorsque les prix augmentent, le pouvoir d'achat des encaisses monétaires diminue. Ça veut dire quoi? هنايا بيقول لنا بيغو باللي ملي كيطلع البري ديال واحد الحاجه بيان سور حنا ما غاديش نكونسوميوها، وهادشي راه سي نورمال. اون فوا كتغلى شي حاجه كنرجعوا اننا كتقلبوا على شي حاجه بديله عليها. Ça marche. Les agents économiques vont devoir épargner pour maintenir le pouvoir d'achat de leur encaisse. ولكن الا كانت هذيك الحاجه ضروريه لي انايا اون طونك كونسوماتور، دونك اش غادي ندير؟ غادي نقول نصبر في حقي ونخبي الفلوس باش نشري هذيك الحاجه. فاهمين؟ Mais si l'inflation devient trop forte, les agents vont accélérer leur consommation et fuir devant la monnaie. يعني إلا داكشي زاد عن حديه انقلب إلى ضده. Donc, l'épargne brute sert avant tout à financer l'investissement. يعني أنه les opérations d'investissement sont totalement financées par l'épargne. يعني إلا الناس ما خباش الفلوس الآخرين ما غاديش يديروا انفستيسمون، ماشي الآخرين ولكن 90% من الناس اللي بيديروا انفستيسمون ما غاديش يقدروا يديروا. علاش؟ حيت كيف ما كنقولوا او نيفو د ليكونومي كاين غير 200% ديال الناس اللي عندهم ان كابيتال propre dialogue. Et la plupart qui optent pour une dette de financement à long terme. Cependant, si l'investissement n'épuise pas la totalité de l'épargne, les agents disposent d'une capacité de financement qu'elles vont pouvoir placer au thésauriser. دابا هذه هي اللي بغيت انايا ان شاء الله نخدم بها ونختم بها هاد ليبيزود هذه باش ما نطولش عليكم. دونك او نيفو ديال ليبارن عندي جوج ديال الانواع، عندي يا اما بلاسمون يا اما تيزوريزاسيون. نقرا ونشرح en même temps. Le placement, achat de titres financiers et placement dans les comptes rémunérés, il s'agit de l'épargne financière. Ça veut dire quoi? انايا ملي كنشد 100 درهم في النهار وكنكونسومي مثلا 70 درهم وكتشد لي 30 درهم، اش خصني ندير؟ غنمشي نحطها في بنكه. صامارش نحط فلوسي في البنكه، 30 درهم غادي نحطها عند البنكه. فاهمين مزيان؟ دونك هذا كيتسمى بلاسمون. مزيان، هذا نوع من لي بلاسمون، انني نحط فلوسي في البنكه. ولا هذيك 30 درهم مثلا نمشي ندخل للسيت ديال كازابلانكا د لا بورس دو كازابلانكا ونجي نقلب على شي اكسيون ساويه شويه الثمن ونشريها ونقعد نستنى حتى تطلع ونعاود ثاني نبيعها. فاهمين؟ حنا كنعطيو غير مثال 100 درهم باش تكون القضيه سهله، لان ما كاينش شي اكسيون كتسوى 30 درهم. واضحين؟ ولا كنمشي مثلا عند البنكه وكنقول لهم ها انتم انا راه تنصور مثلا 3000 درهم في الشهر، حساب 100 درهم في النهار، غتقطعوا لي ما يقارب 300 درهم في الشهر، غديروا عليها في واحد الكونت اللي هو كونت ديبار. يعني هذيك الفلوس ما بغيتش نكونسوميها دابا، بغيت نبقى تنخبيها. بيان سور هذاك كونت ديبار عنده واحد لا دوغي طويله، دونك اش كدير لا بنك كتستثمروا هي في حوايج اخرين، او ميم طون راه مادام انت مخلي عندها الا وكتربح عليه الفلوس، يعني كنسميوه باش واحد لانتيغي اللي هو بوزيتيف بور لو كونسوماتور، يعني كترجع عليك بالربح ليك نتايا. فاهمين؟ كاين واحد النوع اخر في لابارن اللي هو لا تيزوريزاسيون. اش هي تيزوريزاسيون؟ avoir en monnaie liquide, pièces, billets, compte courant dans une banque. Il s'agit de l'épargne monétaire. هنا التيزوريزاسيون اون جينيرال هي انني كنكنز الفلوس، الاكتناز، كنكنز هذوك الفلوس
ما كندير بهم والو، ما كنحركهم ما والو. هذا سي لو كا ديال لي كونط اللي هما كورون، يعني هذوك الفلوس راه ما تقدرش البنكه تقيسهم، هذوك الفلوس يبقاو جاو الناس، ما تقدرش انها دير بهم لا انفيستيسمون ولا حتى شي حاجه. علاش؟ حيت كاين واحد الموتيف انه، ولا كاين واحد 99.99% ان هذاك البيرسون اللي حط فلوسو اليوم ولا غدا يوقف عندنا يقول لنا انايا بغيت فلوسي دابا. بيان سور الا كانت لونتربريز كلهم تانفيستاو او نيفو ديال شي مارشي، بيان سور ما تقدرش انا تجمعهم سور بلاص، لانه ملي تيجي كيدوموندي ليك سور بلاص ما يمكنلكش انك تجمع ليه فلوسو في هذيك الوقيته اللي طالب ليك هذوك الفلوس. فاهمين؟ دونك اش كدير البنكه؟ ما كتقيسش هذوك الفلوس، كتمشي كيف ما قلنا كتوبتي الفلوس اللي هما اتيرم، واضحين؟ دونك هنايا كتسمى تيزوريزاسيون، ولا كيف ما كنديروا حنا المغاربه، يعني صحاب جليجه، صحاب مخده، صحاب اللي تيخبيو الفلوس في الدار. فاهمين؟ هادو كاع هما الانواع اللي كيف ما قلت او نيفو ديال لي بلاسمون. دونك شير ايكونوميست غادي نحاول اننا نوقفوا هنايا. غنكمل لكم لا بارتي اللي بقات ان شاء الله او نيفو ديال لا فيديو الجايه، ما بغيتش نطول عليكم باش ما تكونش واحد الملل وحنا كنخدموا في هادشي. دونك كيف ما قلنا من هنا لا فيديو الجايه كنقول لكم السلام عليكم.